والله شبيه؟ ما اشوف عين. شبيه عينك؟ ما اشوف ايه. قام يدمع هاي. بس اوقف انا انظفها لك. ترس التراب؟ ليش طقها اختي؟ ايه نوبة حتى ماي ما جايبين. بس اخذت هاي من عنده. هذا شنو؟ اعتقد من الماس هذا مصنوع. يا ربك يا اخوي ده كف التليفون، انا ضحك كف التليفون، بس كف التليفون انا ضحك. Steady taking shots, never hurting nothing. Even then, y'all don't worry nothing. And I like to give a shout out to my niggas with the game plan. لايك واشتراك وهذا سوني خله عندك فيه. ايه شباب، ايه سمعوني، انتم لازم تكونون حذرين. إيه؟ ليش؟ لان وطن مو بعقله، يعني بس احنا كذا عورنا. ايه ليش؟ لان يمكن امريكا مو هاي. إيه؟ ها هاي الشفقة لهسه موجودة. قلت لكم مو شجرة تخضر شفقات. الله شفقتي لهسه انا راح اعوفها ما اجيها بعد. هاي الشفقة اخليها بلكي شجرة الاثنين. اسمع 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 يا إيه؟ سيد اسمع. إيه؟ يقول له الله وياك وتوكل يا غاتي. الله هو انت بحياتي شو وقت موجود حتى تريد تطلع من حياتي؟ من حياتي ما اريد اللي يدوروا وياي زلات. الله اريد بني ادم يدور رباتي. إيه؟ انا انطر وفي لليوف وياي، مو للباع لو ما رد جزاتي. الله الله طاحت الشفقة الشجرة. شعر مبروط. يلا بشونا، يلا بشونا، شونا شباب، يلا بشونا شباب. عفوا الشعر. الله الله حسب عمي تراني شاعر، شاعر بس قديم، الشاعر المغمور بس الاعلام باو ماي محمد عدنان. شوفوا شباب، طبعا محمد عدنان يحبكم وانتم ما تحبونه. ليش؟ وعلي قاعد ايش قد اتعب وامنتج على مود من على مود الصبيح وعلى حتى شغله عادي على مود. بس انا اريدهم تدري شنو؟ شوفوا انا من يعطوني like يا اخي يفرحوني ويفعلون الجرس. يا اخوي انا اقول لك هسه ويفعلون الجرس. ايه انا اقول لك سالفة ال like. شنو سالفة ال like؟ هواي يسالون محمد انت like like، لا يقولون لمحمد اوقف هنا اوقف هنا، يقولون لمحمد لايكات شنو هاي شنو like، وكاتب نكت باليوتيوب like like. انا اقول لكم سالفة ال like شنو؟ انتم من تعطوني like الفيديو هذا اللي انشره وتعطون فيه like راح يصعد، يعني باعتبار انتم مشاركيني. فشك واحد يفتح اليوتيوب يطلع له محمد عدنان، يطلع له محمد عدنان، like like لا سوي يطلع له محمد عدنان، يا ويلي لا هيك حرك برجليك، محمد عدنان يطلع له محمد عدنان. يطلع محمد عدنان. بس سوي like، يطلع. يطلع محمد عدنان. حيدر كرياتين، احبك واللي يحب الوان. الله يا ابو جاسم. انا وياك نصير قوه. الله يا ابو هذا جاسم. الشعر قبل شعرته الواحد وخسرته بيوم. الله. هو وطن، اقول له شو ما هو؟ وطن. ماكو وطن. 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 وطني. وطني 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 الغالي، وطني الغالي، وطني غالي. وطن. وطن. ماكو وطن. ها؟ بس دير بالك. عليك يا مصور. خاف اعطيك وطن بهاي. شو ما شو ما ها؟ تعال تعال، خرب يومك. وطن. ها طلع بس. الله بالخير وطن. كم مرة لكم لا تجون هنا؟ ها؟ كم مرة لكم لا تجون هنا؟ يا اخي مو مالكم من هالمكان خطر؟ يا اخي مو قلنا لكم انا ما وياكم بعد، انا حياتي حلوه، انتم ليش تجون الناس تخربون حياتي؟ يا اخي ليش ناخذكم بعد ما ترجعون الدنيا؟ ليش ما ترجعون الدنيا بعد؟ والله ما ادري يا اخي، شنو هذا اللي بيدك؟ هذا اليوم خلوني مرتاح، انا اليوم مرتاح، الملك راح يعطيني بنته ويعرسني. شنو؟ الملك راح يعطيني بنته ويعرسني، وانا اريد حياتي وياه بعد احسن. شنو وين؟ الملك يعطيني حياته وابتعد عني يلا. يعني شلون ما فهمت؟ ابتعد عني، ما اذهب لك الساعة. يعني انت تريد تتزوج بنت الملك؟ ايوه مرتاح. والله حياتي. شنو هاي؟ وين الملك مالتك؟ شو خلينا وين الملك؟ ما نشوف. تو تضحكون على الملك؟ ايه. والله محمد روح انت عرس عليه. يا اخي انت هم عزيز علي يا روح من هنا بعد روح. يا اخي وطن انت مو بعقلك، هذا الجني. يوم تعال عني. تعال. تعال عني. وطن ايش بيك؟ لا. وطن يا اخي ايش بيك؟ ايش بيه هذا؟ وطن يلا بيت وطن. عفوا شلعوا عن المكان، شلعوا عن المكان. وين انت؟ وطن! وطن! يا تعورت. قوة شوي. لو ادري جايب الجماعة مالتنا كلهم. كم محمد؟ يا اخي شنو هذا السلاح مالته؟ طقيته بس ما اعرف شنو السلاح. يا اخي منين جاب هذا؟ طقيته بس ما طاح. طبعا هذا السلاح يستعملونه فول القديمين. اي صحيح. يمكن هذا السلاح مال رجل كنعان الطاهية. يمكن. شلون يسوي هذا؟ عشان اقول لك شغل السلاح من الساعة طويل هسه صغير. قوة يطي قوة. والله. شوف نتل. قربه. قوة يطي قوة. نتل يطي ما شنو؟ نحاول نركبه ركبونا ركبه. نريد السلاح ناخذه. بس السلاح ناخذه، بس السلاح غالي هذا. يمكن بس السلاح. واخيرا يا انا خبوها من عندكم. احمد انا شفتك انا. شوف ايش قاعد تسوي؟ شوف ايش قاعد تسوي؟ قاعد بعيني ما اشوف. هذا توي ما اشوف محمد بعد ما اجي وياك. طقان بعيني. طقاك؟ طقان بعيني ما اشوف. والله دمعت. تعال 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 انا اعدلها لك والله. ايش بيه عينك؟ ايش بيه؟ والله ايش بيها؟ ما اشوف عين. ايش بيها عينك؟ ما اشوف بيها. قام تدمع هاي. بس اوقف انا انظفها لك. ترس التراب؟ ليش طقاها اختي؟ محمد قلت لك ما انطب له. نوبه حتى ماي ما جايبين. بس اخذت هاي من عده. هذا شنو هو؟ اعتقد من الماس هذا مصنوع. بس شيء قديم. يا ولد. ايش بيه؟ قوم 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 تخبر هذا ايش بيه؟ قوم حيدر قوم ما بيك شيء. يلا ما لك شغل. روح. ايش بيه هذا؟ ايش بيه هذا؟ شنو هو؟ ايش بيك يا اخي؟ ولا تخبرت انت؟ هذا ايش بيه هذا؟ ايش بيه؟ شنو هذا؟ شنو تريد؟ ما اعطيك اياها ولا حيدر حيدر خليه ياخذها خليه ياخذها شو يسوي؟ يا حيدر هاي ايش تاخذ فارك؟ ولك هاي لا تلبسها تتخبل يا اخي ايش فيك يا اخي انت عيني بعيد عني وطني عيني فقس عيني هاي داخل ثار. عوف تعال شوي تخبل عوف ما هي داخل ثار على هسه وطني انكسرت. هاي داخل ثار ما كم علاقة بيه. خوش يلا عمو والله كم لك انت بتعلناش ما تتعل. وطن روح شوف ايش بتعال. هيا هيا قوم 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 شيل عاد قلبك قلت لك لا شيل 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 خرب يومك. اخاف. تعال مختار تعال قوم. اخ راسي طقال براسي. اوف هذا يريح بتملي يكمل. انا شلون بالله صراحة اتخبل شلون بالله وعلى اجيب شرطه عليه وافتك احسن حل. وعلى اخبر الشرطة عليه وياخذونه كان ايش اسوي؟ تخبل وطن. هذا مات ما ادري ايش فيه حيدر مات طقاه. شوف شوف شو يسوي شوف شو يسوي هذا ايش قاعد يسوي؟ ما ادري قاعد يسوي قوة تجي قوة. شنو من القوة؟ ما اعرف شنو هاي السلاح كنت تكسر. اعرف باب القاع نقوم ناخذه يلا بس خاف ما نقدر. ما نقدر ما نقدر عليه. يا عبده شوف شو يسوي لك. يا اخي والله انا تعبت. شوف حيدر حيدر تعال حيدر. وطن عوفه وطن. طيب الكاميرا خلينا نشوف شو يسوي. طيب الكاميرا طيب خلينا نشوف شو يسوي. ما ادري ايش قاعد تسوي. ابقى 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 ابقى، ما عليك شغل. قول ربك. وطن عوفه، وطن عوفه خطيه. وطن شو اسوي؟ فلشت فلش. لا يا ربك يا اخوي، كف التليفون. انا ضحك كف التليفون، بس كف التليفون. انا ضحك. شوف مقتدي، ما راح نعيش هنا. تدري ايش نسوي؟ ايش راح نسوي؟ تقدر تشرد وتعوفني؟ لا شلون اعوفك؟ بالمصور، بالمصور وشرد. لا ما اعوفك. ليش؟ ما اعوفك، لا جينا سوا نروح سوا. قوم يلا. ما اقدر، طقانه طقني برقبتي. رقبتي رقبتي. حيدر يسمع، حيدر حيدر صح، يمكن صح. حيدر قوم ارقبنا. حيدر عوفهم وطن، عوفهم. تعال بيك حبركب ببراي. وطن عوفهم، وطن عوفهم. يلا طاح طاح، قوموا وشردوا. طاح طاح، اشرد حيدر، اشرد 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 اشرد. امشي امشي مصور، امشي اركب اركبوا. حيدر قوم، حاول تقومه. قوم عشان اخذت التليفون. اعطيني اياه، اعطيني اياه. بيك قوم. قوم وصلت الشجرة. ثقيل ثقيل. حتى لو وقفت الكاميرا تجي تساعد المصور. يلا وصلنا للشجرة. حتى لو طفوا الكاميرا تجي ويانا تعاوننا. تعبنا. ايش؟ ايش بك؟ وقف راح يمشي ياخذ السلاح مالته. شق ايدي. شق ايدك؟ ما اقدر ما اقدر. شنو هذا من سلاح؟ ما اعرف. ثقيل بس شوف شوف ايش ثقله. شنو شك ثقيل؟ شنو هذا من السلاح؟ ماي. شو المساح سداه؟ شو ما ينسد؟ ماي محمد عدنان. ماكو. ما ينسد. شلون سداه؟ خبي دقمه. ها؟ ماكو ماي. ماكو ماي. يا ولد نحاول نشرد. هنشرد ونعوفه. يلا عوفوا وطن، ما نقدر. اهم شيء اخذنا السلاح هذا، السلاح ترى. السلاح هذا. وبعد ما نجي لهذا المكان. ها؟ ما ادري شو اسوي. حاول تقوم، خلينا نشرد عندنا بعد. يلا شباب قوموا لنا. حيدر قوم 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 عشان نعاونك. خلينا نطلع. قوم خلينا نشرد بعد. لا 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 نجي لهالمكان. شقه مالته هاي. حتى الشجرة بعد ما نطيها الشقة. يلا شوف شوف ورقوا. قدامنا قدامنا. قدامنا. امشي. بيك قوم. قوم قوم. ولك اخذني، هذا يسوى ابو الكنز. هذا سلاح، هذا السلاح ابو الكنز يسوى. سلاح اي. لا غالي. هذا غالي يسوى ابو الكنس. ها شوفوا هذا يعيشنا عمر. تعرف هسه انا لو ابيعها بس لا اطق لي سيارة. اطق سيارة. اطق سيارة قوم. اقعد اقعد ارتاح ارتاح. اقعد. شو تاخذ فارك؟ حيدر. شوفوا شباب، رغم انا هسه شابعين دق وهاي، بس انا فرحان. حصلنا على سلاح. سلاح ترافي. شنو هذا السلاح؟ هذا ترافي. ما اعطيك اياه. نبيعه. نبيعه؟ نبيعه. اشتري سيارة، اشتري شيء. بس شلون اذا نبيعه؟ اخاف لازم انا اقول لك نودي المتحف هذا نوديه. متحف. المتحف نوديه. يشترونه منه؟ ولك شلون ما يشترون سلاح؟ ما ادري شنو من سلاح عجيب غريب. يشترونه منه. بيعه نطق بيه. يشترونه بمليون سيارة. بس هو بسلاح سداه انا شفته. شلون سداه؟ ما اعرف شلون. والله اقول لك شوفوا شنو في كتاب. تعال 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 مصار تعال. يا ربك شوفوا هاي العلامة، هاي علامة خطي وهاي علامة كتاب، وهذا كتاب. زين هذا شنو محمد؟ بيه رمز. هذا شنو محمد؟ امشونا نبيعه، اركبونا نبيعه، نبيعه، امشونا نبيعه، اركبوا. فلوس متغير علي، متغير علي، مو الاول وياي. افق ريج الرسايل كلها تهديد. علي من نتعب نربيك وتروح. خسرتك وانتهت مرتين ما عيد. انطيتك فوق حجمك بالغت بيك. فعل ماضي وبغى ذكرى المواعيد. الشعر مو باب رزق الخاطرك جان. ذهب جويد اصوغه شلون ما اريد. جازفت بسمعتي بعشرة وياك. هملت اسمي ودست فوق التقاليد. مو نفس العمر، مو نفس العمر، بس انت داريك ما حسستك بفرق المواليد.